والشمس وضحاها والقمر إذا بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا ونفس وما سواها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من كذبت ثمود بطغواها بعث أشقاها فقال لهم رسول الله
بسم الله الرحمن الرحيم هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولا يخاف لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صدق الله